السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم يا أصحابي. النهاردة أنا جاي لكم بفكرة جميلة جدا، إن شاء الله تعجبكم جميعا. الفكرة ببساطة إزاي يبقى مثلا تعلي لعيبتك لو أنت مثلا ما معكش بطاقات تدريب. يعني مثلا لاعب زي كيم مين جاي مثلا، ده لعيب، تفاصيل اللاعب اهي. هو محتاج ياخد هنا 25 ليفل. طب ال25 ليفل دول مثلا ما معناش بطاقة تدريب عشان يطلعوا بيهم، رغم ان انا معايا بطاقات تدريب اهو. بصوا يعني انا لو حبيت اطلع كيم من جاي، انا معايا 367 عنصر من العناصر اللي هي ب10,000 نقاط خبرة. معايا 352 من العنصر بتاع 4000 نقطة خبرة. معايا 503 من عنصر 1000 نقطة خبرة. معايا 47 عنصر من 100 نقطة خبرة. طبعا انا لو عايز اطلعه مش هخسر حاجة، هيطلع عادي يعني. بس الكلام دوت لو انت ما معكش، الكلام ده لو انت مثلا ما معكش نقط خبرة. طب هتعمل ايه؟ اللعبة وفرت، لعبة بيس اي فوتبول وفرت لينا كل حاجة. هتخش الدوري الخاص بيك اولا. ثانيا مثلا انت عندك مباراة مثلا ولا حاجة، تخش على حاجة اسمها نقط الاستبدال. مش هتخش على ايه لاعبين الاعارة، مش هتخش عليهم خالص. مش هتشتري مثلا لما هو يطلب منك في التحديات. يعني مثلا كده دخلنا على العناصر. هنا اهم عنصر نقاط الخبرة 4 اضعاف. في عندك مثلا الضعف، في عندك ال3 اضعاف، في عندك ال4 اضعاف ب9000. هنشتري مثلا واحد ودينا اشترينا، تمام. نخش نلعب ماتش. هنا بقت جاهزة معانا نقط الخبرة ايه، العناصر المستخدمة. اخر الماتش هيديني نقاط الخبرة الضعف. هنخش المباراة ونشوف، تمام. العب على اي حاجة تعجبك، العب على مبتدئ، هاوي، عادي، محترف، حسب ما انت عاوز تلعب. انا هلعب انا على محترف، تمام. عشان برضو ايه، ولا هو يعني إيه يبقى كمبيوتر تقيل عليا، ولا ان هو يبقى ضعيف ان انا اعمل نفسي اسد عليه واجيب لي 50 هدف و60 هدف. لا لا لا، مش الفكرة في كده. انت بتستمتع وبتعلي لعيبتك بس بايه، بحاجات بسيطة. ماشي، نخش المباراة ونشوف، تمام. وتخلص المباراة وارجع لكم تاني. بس نسيت قبل اقول لكم على حاجة جميلة. الخطة دي خطة جميلة جدا. الخطة دي خطة جميلة جدا تلعب بيها اللي انت عايزه، تمام. ايا كان الخصم اللي قدام منك، لا هي الخطة جميلة ومحترمة. بس مشكلتها في حاجة واحدة، ان انت هجومك قدام بيبقى ضعيف. يعني مثلا معاك واحد بس او اتنين، بالعافية ممكن يبقوا 3 بيهاجموا. ايه، انا مخلي الاتنين سنتر فيرود هنا، تمام. يعني دي لعيبه كلها لسه ما عليتش ولا اي حاجه. انا بعلي لعيبتي على مهلي خالص، رغم ان انا عندي لعيبه عاليه كتير، تمام. بس هنشوف الماتش. وزي ما قلت لكم الخطه دي متوازنه جدا، هجوميا ودفاعيا حديد، وحلوه جدا. مش المشكله في ان انت مثلا تستحوذ على الكوره. انت كده كده داخل عشان تعالي لعيبه، ما انتش داخل بتلعب على فلوس يعني ولا حاجه. انت لو خسرت ايه بطولة، خسرت ماتش، خسرت بطولة دوري، اديك بتعلي لعيبتك وببلاش من اللعبة. ثواني وراجع لكم تاني، استنوا. رجعت لكم تاني يا اصحابي. هنا مثلا بين الشوطين، فبتعمل ايه بين الشوطين؟ بتعمل حاجة جميلة جدا. انت مثلا بتعلي لعيبة الخط الظهري مثلا
او خط الوسط او الهجوم. عامة حراس المرمى ما بيعلوش مع ماتشات زي اللعيبة التانيين. ليه بقى؟ في تفاعل هنا. مثلا هنيجي نبص كده تفاصيل المدير الفني. هنا بيقول لك ايه؟ زيادة نقاط الخبرة التي يكتسبها لاعبون الام اف في اثناء المباراة بنسبة 300%. فانت لازم تجيب مدربين بيزودوا لك النسبة دي، اللي هي ايه؟ التفاهم في التدريب دي. يعني مثلا لما بتيجي تختار مدرب وتختار في جزئية التفاهم في التدريب، وتختار الجزئية بتاعت ان هو بيزود لك 300% دي، بتدي للعيب 300 بونت ضعف اللي هو بياخده اساسي. تمام. فنرجع تاني لايه بقى؟ ان انا اولا بختار مدرب بيزود 300 نقطة ضعف، دي جزئية. الجزئية التانية مثلا ان انت مثلا ايه؟ مش شرط بقى ان هو لازما كل واحد يلعب في المركز بتاعه. فانا جايب مدرب بيعلي لي 300 ضعف في الام اف، فانا مثلا ايه؟ العب ب2 ام اف بس، او 4 ام اف. يعني مثلا دي 1 2 مثلا، ده واحد بيلعب دي ام اف، عندي مثلا 2 بيلعب سي ام اف، 3 مثلا مسالة اهو بيلعب اي ام اف، ال4 بيلعبوا اي ام اف، عندي بيلعبوا سي ام اف. مش شرط بقى ان انت مثلا ايه تخلي ان كل اللعيبه كل واحد في مركزه، لا. يعني مثلا دوت بيلعب دي ام اف، هنا سي بي سي بي سي بي سي ام اف. فانت مش شرط كل واحد يلعب في مركزه. انت ممكن تحط 4 خط الظهر تحطهم سي ام اف، تحطهم مثلا سي اف، تحط اي حد في اي مركز. المهم ان انت بتعلي باكبر قدر من اللعيبه. الحاجه اللي هتبقى صعبه معاك اللي هو حارس المرمى، لان مفيش مدربين بتعلي حراس المرمى. مفيش مدرب بيعلي حراس المرمى. فانت مثلا حطيت حارس مرمى عايز تعليه، فبتحطه عادي كده، وانت كده كده بتحوش نقاط التدريب بتاعتك. خدت بالك انت؟ اللي هي نقاط الخبرة اللي انت بتدرب بيها وبتعلي بيها. هيجي عليك وقت مثلا محتاج مثلا معاك مثلا حارس مرمى وعايز تعليه بسرعة، عشان مفيش مدربين بتعلي حراس المرمى، فتقوم جاي ايه؟ مشتري او مدرب زي كده، تمام، تعلي بيه. خدت بالك؟ يا اما مثلا حوشت نقاط خبرة تقوم جاي ضاربهم في الحارس وعليت الحراس بتاعتك. يعني انا مثلا عندي حراس المرمى عندي مثلا بتاعي 6 ولا 7، انا معليهم بنفس الطريقة دي. تمام. والطريقة جميلة وسهلة وسلسة، واديك بتمرن نفسك وبتلعب براحتك. ماشي يا اصحابي؟ اخلص الماتش وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني يا اصحابي، وهنا قبل نهاية الماتش عشان اوريكم النقط اللي احنا نكتسبها لما بنستخدم بطاقات التدريب وبالنقاط الخبرة الزيادة، وازاي احنا بنحوش بطاقات التدريب معانا. خدت بالكم؟ الماتش هنا كده انتهى، تمام، خلص والحمد لله. عادي انت ممكن تخلي مثلا لعب ذكاء اصطناعي، تخليها مثلا تتحكم انت بنفسك. بص هنا مع نقاط الخبرة، هنا ده مثلا خد 300%، مش عشان المدرب، لا، عشان احنا استخدمنا البطاقة بتاعت الدوري اللي هي بتزود نقاط الخبرة. تمام، خليكوا كده معايا. لاحظوا بقى هنا لعيبة خط النص خد 1500%. اي لاعب تاني غير خط النص هياخد 300% معايا. طيب اللي خد 1500% ده بنبص بقى على النقط بتاعته كده، بياخد 2420 2240. انما مثلا اي حد غيره خد مثلا 300%، مثلا زي ايه؟ لعب الماتش كله فخد مثلا 560، ده اللي خد ايه؟ 300%. بس ايه اللي بياخد 600 و 560 ده
اللي بيبقى مثلا لعب ماتش كله، لكن لو لاعب نزل بديل بياخد ال 240 دول اللي هم مثلا هنا على اللاعب دوت. تمام، اللي هم على اللاعب دوت معايا. فهنيجي مثلا نبص اللاعب دوت، اللاعب ده اللي خد اللي ما لعبش الماتش كله ماشي، انما اللاعب اللي بيلعب الماتش كله زي مثلا محمد كانو ده خد 2240. تمام، بصوا كده كل اللعيبه زادت معانا ماشي، بس اكتر لعيبه خدت اللي هم بيلعبوا خط النص. حسب المدرب بيعتمد على ايه، على النقط اللي بيديها برضو المدرب، ان هو بيديله 300%، ونقاط الخبرة وبطاقة الخبرة اللي في الدوري بتديله 4 اضعاف. اللهم صل على النبي، اللاعب مثلا جوريسكا ده مثلا خد 1500، فانا بعلي بنفس الطريقة. بص مثلا جوريسكا ده لعب كل الماتشات مثلا اللي معايا على كلهم على بعضيهم، عمل كام مشاركة؟ عمل 10 مشاركات. وصل لكام؟ وصل لليفل 21 على 28. 10 ماتشات وصل لحد ليفل 21. معنى كده ان هو ممكن مثلا يلعب كمان 10 ماتشات عشان يوصل لل 28. خدت بالكم؟ فهي العملية سهلة جدا، ونشوف دلوقتي ايه اللي حصل. تمام، ده مستوانا في الدوري. اتعادلنا ماتشين، لان في ماتشات بتلعب مثلا مع ماتش مثلا بيبقى بتاخد فيه بوينت 3200 او 3220 حسب جودة الفريق اللي انت تلعب قصاد منه. يعني مثلا انت هنا لما بتيجي تختار بتقولي لاعب عادي او محترف او لاعب ممتاز او نجم متميز او اسطورة، حسب ما بينزل قدام منك مثلا النادي بنفس البوزيشن ده او مستوى اللعب ده، اللعبه هي اللي بتختار مش انت اللي بتختار. يعني انا مثلا مختار محترف مثلا، اللعبه بتيجي في وسط الدوري بتنزل لك لاعب ممتاز مثلا متميز اسطوره كده، فبيدي لك عليه نقاط خبره اكتر. فبتلاقي مثلا لعيب بدل ما هو مثلا ما يزيد 1500 في البوينت، لا بتلاقيه مثلا زاد مثلا 3900. خدت بالك؟ فانت مثلا مع اللعب هتشوف الكلام ده بعينيك. تمام يا اصحابي، اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، ومستنيين منكم الدعم الكامل عشان اقدر اقدم لكم فيديوهات تانية. مع السلامة يا اصدقائي.